Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen wa Rasulihin Nabiyil Kareemil Aminil Makinil Haninir Raufir Rahim. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في مقام الأول يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم عن سلمان رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس قد أظلم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر شهر جعل الله صيامه فريدة وقيام ليله تطوعا من تقربه بخصلة من الخير قال كمن أدى فريدة فيما سواه ومن أدى فريدة فيه كان كمن أدى سبعين فريدة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر مسواته وشهر يزاد فيه رزق المؤمن من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل آخره من غير أن ينقص من أجره شيء قالوا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو على شرية ماء أو مزقة لبن وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النار من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وعاتقه من النار صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا وسندنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول